اعطيني 10,000. قاعد قال. هاي 10,000. مانيش ولدك محمد انا. ها؟ مانيش ولدك محمد. اه. مانيش خبر زد انت. كوالين ندير هز 10,000. هز 10,000. هذا انا عندي خمسة. هدي فلوسي فلوسي. هذا فلوسك انا عندي. يا حاج فلوسي انا هذوما. هذا فلوسك انت. هز 10,000. 10,000 يا ولدي. هيا خلينا نقصد ربي. سيدي يا سيدي. نادي امك. زايد زين امك، نزايفك هذا. انا نزايفك هذا. علاه؟ نزايفك. هي هات فلوسي. فلوسي انا والله فلوسي. بهيمك دم قرعه باش تنرفز. عندي 5,000. نزايد امك هذا. يا حاج يا حاج يا سيدي نادي 5,000. يا حاج علاش تضرب فيا انت توا؟ نضرب فيك على فلوسي. به مش 10,000 هذه لعبنا لعبه انا وياك وربحتها انت يا. لا لا.